بخير، جاك بخير. يلا حيه. الله يبقيك ويسلمك. وشونك عساك طيب؟ نحمد الله طيبين. شو يا علومك؟ مرحبا ومسهلا الله والله. يبقيك يرحم والديك. علومك يا عبد والله الله. طيب. نحمد الله طيبين ولا عندنا خلاف. يلا تفضل. حي. مرحبا بك. ما شاء الله مبروك دخولك في عالم التيك توك. الله يبارك في ايامك، والله اني داخل قريب، ولكن قدري الحين باطل منو خلاص. منو اللي صاحب شيلة خيبة، انت ولا جنبك؟ الرجال. ما ترى ما فرق بينكم. انت طيب. احتريك لك ولا اللي جنبك؟ احتريك لي. البعد موتي لك ولا اللي جنبك؟ يا اخي والله تشابهون، عجزت افرق بين اصواتكم ما شاء الله. الله يطول عمرك. اي اخوان. والله. نه اخوان. نعم، هذا اخوي ما الكبير. شاء الله، ونعم ونعم ونعم. عليك زود. ونعم والله فيكم. ما عليك زود، الله يطول عمرك. ضيفني يا عبد الله، ترى ضفتك انا. شرف يا ابو عناد. يا بعد شبدي والله. تكبيس يا جماعة الخير، خلونا نفوز على ابو عناد. من وين يا ابو عناد؟ من وين؟ انا من الرياض، طال عمرك الان في الطايف. حياك الله. يا مرحبا. انتم وين؟ نجران؟ الله الشرقية. الله. احنا الاصل من نجران، ولكن احنا ساكنين في الشرقية. مقيمين في الشرقيه؟ نعم. ما شاء الله، عسى الله يوفقكم. وياك انا وهمامين وياك. لك العافية. صاحبي شو اللي جرى واللي حصل واللي طرى، يا غلال وادم وش بلاك، يا غلال وادم وش بلاك، عقب المحبة والغلا هاجرتني بد الملا، وأنا الذي هم رضاك، أنا الذي هم رضاك. كيف صوتي؟ ممتاز. طيب حاولك ترفع الطبقة شوي. اي ارفع، انا كبر من اليوم انا اسولف وكذا فتعبت. فانا لو فعلا يعني ادش في هذا المجال راح اكسر الدنيا حقيقة. نعم. إي شوف نعم. شوف تكسير الدنيا، اشوفه في وجهك. اوف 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 اوف. خاصة من المالاء. انت تلاحظ كيف هذه؟ يعني ايه القمزه هذه ترى. هذه حسيت انك راح تطلع للسماء. اي هذول يعني ما حد يجيدها في العالم الا 7، انا من ضمنهم. هذه طال عمرك اللي كانك ماخذ مطب، ها ماخذ. ليش يا عبد الله تكسر جديد في خايف اني اكسر الساحه واني اخذ الجو عليك يا عبد الله؟ عبد الله تكفى، سمعنا عبد الله. الموهبه يا عبد الله. لو سمحت عبد الله عندك سمعنا. والله ما ادري ايش اسمعكم. يلا. قالوا انك ما تبيني وانا مفتون فيك، انا بيك احتريك، كل يوم احتريك، الامل في شوفتك لو يدني في يديك، انت ابتديك منتهيك، ما بيوم انتهيك، وانا ميت فيك لو تدري، ما نام الليل مشتاق، ما نام ما نام، انا الطامع في عطفك يا حنون، يوم افكر فيك يا عمري ما احس احساس برهاق، من هيام وغرام، انا مغرم فيك والله للجنون. سلامة طال عمرك. اوه ما شاء الله. الله بخير، الله يعافيكم. ايش حالك؟ لكن اخوك اليوم ما هو بالمود، ايش عنده؟ لا انا كفو رينالدو. مود والله يا اخي، بس رقد كفو رينالدو. رقدت نومه قبل المغرب، وقمت قبل المغرب وانا كذا اعوذ بالله احس بدوخه، وما فكتني الدوخه لين الحين 3 ساعات. ما تشوف شر يا حبيبي، خاف عندك فقر دم ولا شيء. الله اعلم، والله اليوم حاله غريبه خاصه اليوم، ما ادري ايش الموضوع. بالله تكفى، انتبه نفسك وحصن نفسك ان شاء الله باذن الله. الله يسعدك يا والله. مي. يا اخوان شو اسم الداعم؟ نعم راي مونود. انا والله انجليزيتي يا اخوان شوي، انا لو كلمني بالفرنسي اعرف، بالانجليزي ماشي. ايش كنت لاني افكر انا بهيرفي ريناد يا اخوان، انا افكر بهيرفي ريناد وعلى التشكيل اللي بيسويها يعني في كاس العالم، عشان كذي البال مشغول. تتابع الكورة؟ اوه كروي بحت.
والله شيء جميل. والله مره من محبين كره القدم. طيب باقي ايش ترى يا اخوان، باقي 4 ايام على كاس العالم يا اخوان. توقعاتك؟ طيب من اللي بيفوز كاس العالم في السعوديه يعني؟ مباراة والله السعوديه. السعوديه راح تتاهل المركز الثاني. كفو رايمونود، كفو رايمونود، كفو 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 يا عيال. كفو كفو، واقفين كفو. ومجملين، محمد لبى عينك. واقفين ومجملين. أي. سؤال يا عبد الله، كم طال عمرك؟ سؤال فني. وش الشيء الزين اذا الواحد مثلا يبي يشيل شيله او شيء يشربه قبل لا يشيل الشيله؟ والله بالنسبه لي انا والله اني اخذ لي ما ينسون، اشرب. في ناس قالوا ينسون، ناس قالوا ينزبيل، ناس قالوا شاي، ناس قالوا فعلا كودرد. صحيح الكلام؟ فعلا. لا لا لا، اليانسون الحاجات اللي هو حتى اذا تبغى تحليه حلها باللي هو العسل، سكر نبات اللي يجيك مكعبات. معروف. ايه وغير ذلك طال عمرك شفت المويه الدافيه والمويه ايه كثر فيها بالله. تلين بس انا ما يعني يزين صوتي الا لما اشرب شاي. ممتاز دافي. شاي عادي. زين الشاي زين. زين، وش الاشياء الممنوعه عشان انا يعني ما اشربها قبل لا اشيل الشيله مثلا؟ بارد. الشيء البارد ابتعد عنه. نعم اكيد. حلو. لا حلو. تشرب البارد ولا الحاره زياده. يعني متوسط. ايه متوسط. الفاتر ذا هو الزين إيه. يعني. الحكم الاول نبي نسمع لا من اخوك. على طول الخط خليك كذا يعني علشان صوت. نبي نسمع من اخوك. يلا طيب عندك كله محترم. هذا الحكم، هذا الحكم. طيب ابشر. العين يا نور العين بالشوف تواقه. الله. الروح يا روح الروح للقاك مشتاقه. والروح يا روح الروح للقاك مشتاقه. يا شوق يا ليل الليل يا ليل يا شوقي هون تكفى ملتاع بفراق. معشوقي بالهون تكفى ملتاع اوه. بفراق. معشوقي انسى وانسى ذكراه والقاه بأحلامي وفوق لكن ملقاه وعيش بوهامي. مخنوق مرة مخنوق والضيق بانفاسي والحين مشدود أعصاب والصداع في راسي. سلامتك. الله الله، صح لسانك، صح لسانك، صح لسانك، صح الله لسانك، عبدان. صح لسانك. الفرصة الطيبة اللي واجهناك يا الحبيب. يا بعد شبدي والله. وصل امس المليار مشاهده. ايه امس شفت لك مقطع تقول وصل كم مليار؟ ما شاء الله، مشاهده في اليوتيوب. ما شاء الله. عقبال ان شاء الله 8 مليار باذن بإذن الله الله. باذن الله على الطاعه ان شاء الله. المناسبه هذه بينزل عمل قريب باذن الله. شنو العمل؟ عافيه يا علمهم انتظرونا الجديد جاي ان شاء الله. نبي انا اتمنى يعني اذا فيها مجال نسوي دويتو انا وياك. يشرفنا والله. انتم عبد الله ولا؟ يعني دويتو ثلاثي، نبي ثلاثي. يشرفني والله. شرفنا يا ابو. وانا اشيل العمل كامل. ما بس نبي فهم. شيء يكون فيه حكمه، شيء يكون فيه يعني نعم تفضل. اقول يشرفنا طال عمرك والشرف لي. نبي شيء طال عمرك يكون يعني دويتو ثلاثي زين. وبالعكس يعني شيء حلو يكون. لا ما امزح، ايش امزح يا اخوان؟ شكو شيء يكون يعني كلماتها يعني فيها حكمه، فيها نعم. فيها حكمة وفيها طول من العمر. جده وجد. هلا وسهلا. اي نعم فيها توجد وفيها من الامور هذه.
كيف اختار يا حكمه يا توجد؟ اثنين، نبي اثنين مع بعض. مع بعض. اي والله. شوفنا بس اهم شيء استديوهات، شوفنا اهم شيء استديوهات وطال عمرك، واجيكم مرحبا مليون. ونشيل لها طال عمرك وننشرها. وانا اتوقع باذن الله راح يعني هذه الحاله بتوصل اقل شيء في اسبوع واحد 100 مليون. باذن الله هذا 100 مليون، لان في وايد ناس قالوا صراحه انت نبي لك شيء، نبي لك يعني. فانا لقيت فرصه الان يوم دخلت وياي اننا يعني ننطلق في هذا العالم. هذا العالم. نعم. اشكرك على ثقتك. نعم نعم. وصراحه يشرفنا طال عمرك لنا دخول ثاني يا عبد الله ان شاء الله مع بعض. تم. الله يحفظك. بيض الله وجهك، وافي ومجمل، وافي ومجمل. مرحبا.